زمان غزوة ذو الشباشب. رحت اتوضى دخلت جوا. البوسة دواك في السيارة، يلا روح. ايه؟ موت الارض زي النار. ترى دي؟ استناكم. وين بدك تجيب؟ بالك ما شفتش الغاز لما ارتمى. لاقي على الطريق يعني؟ شفتش الغاز لما ارتمى. احنا لسه ما نزلناش على الهواء اصلا. عنده راح تكون الدنيا غاز وانا مش شايف. تعالوا. وين؟ يلا فوق يا احمد. خلاص لم العدة؟ مش عارف نزلوا لنا عليهم الجوال عندهم. ابو عمر قال لي على 6:30 نزل. اذا ابو عمر راح احكي معاك انا. 6:30 معك 7 دقايق بس. يلا. اذا ابو عمر حكي معاك. اسمع انا بصلهم زاد وب نروح. يلا نمشي. بخليه بكلمكم وهو قاعد. زي الشمحط يا حضر. حتى منظر هذا. لا ورحت. ليش السلبة تحت. أنا أول مرة بشوف صحافة، دخيل ربك يا زلمة. اسمع الأخبار، اسمعش الأخبار، امشي رجلك. حط الكاميرا عليه. يلا هاتوا الغراض اللي بعد هيك. خليك انت عشان ما تتعلمش. والزعنون دير بالك على الزلمة تبعنا اللي عندكم. بنسلفك اياه منيح، بترجع لنا اياه منيح. عجبتني بجاتك انت. الاكل في الطريق. كلمة مش عارف، اظن نحن بنتغدى. قوم يا تامر يلا. محل. قوم غاد. ليه هو انت تشليتي؟ يلا يا تامر. انت معانا؟ طب تعال قوم تعال. ايش بدك؟ كم ولا شيء يا احمد؟ يلا. لا لا تعال من هنا، من هنا، من هنا. عارف من هنا احسن لك؟ من هنا. لا لا لا. شوف تزحزل هذا مش خذ شيلني. انت معانا؟ يلا يلا فك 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 الموبايل، لم العدة ولم ترش مية ورانا. والله لا.